عليكم حبيباتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ الف صحة وعافيه يا رب. كنتمنى هذا الفيديو هذا تلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله الرحمن الرحيم. شحال هادي ما صورت لكم بحال هاد الفيديوهات اختي، راه بلحت الحرير اختي، وجيت اختي نشري ما نلبس. حوايجي كلهم عمرو بالحريره. كنضحك معاكم والله الا غير دايزه، وبنت لي عند هاد الاخ هذا هشام، كنعرفو من الطفولة ديالي، ملي كانت عندي 14 عام كنتقدم من عنده وداكشي. وتمي دايزه بنت لي عنده واحد ال survêt عرفتي فنه، خطفت لي العقل، فنه فنه فنه. المهم عنده بياسات زوينين، هو الصراحة الله عنده حويجات فنين. واحد السيدة هنايا باش ما نشدوهاش، عنده حويجات غزالين، عنده السيكان ماركة، عنده البيسات شي حاجة qualité زعما ماشي. وبالنسبة لاختي دوزي داك شوية عليك باش ما نشدكش. خديت انا بحال هذه البنات في الكحل، عرفتي عندها واحد الخدمة عرفتي واعرة، كتجي من هنا مقبوطه من الصدر وكتجي طايحة. المهم راه غتشوفوني لابسه، راني خديت وحده في الكحل. المهم انا اللي غادي نقول لكم جيو عنده تقداو، واللي جات عنده تقول لي جيتك من طرف مطبخ حنان باش يديروا معكم code promo. فين كمون المحل؟ ها هو اختي، ها هو. تخزن ما غنصوركش اجي. قول لي غيعطيوني غير النعت ديال هاد البلاصة هادي، الناس اللي بغاو يجيو عندي. مالين الزرع. الزنقة ديال مالين الزرع ها هي غتجي. غتجي. بلاتي حيد السيد باش نصور هذيك البلاصة. قصريه ديال طارق، الزنقة ديال مالين الزرع نيش. هادي قصريه ديال طارق. برنوس. الزنقة ديال مالين الزرع، ادوز اخويا دوز. الزنقة ديال مالين الزرع غتجيو كاين. المهم بلاتي غير تخوز زنيقه باش نصور، باش ما نصور. دوزي اختي دوزي، تك اخويا لداخل باش ما نصوركش. ورا نصورك. ها انت، ها هي الزنقة، غتلقاو هاد مول العبايات هنايا، هما تا هو نديروا ليه اشهار. مال الزرعه، ما فين كاين parking الطوموبيلات، مستاسيوني الطوموبيلات، غتدخلوا نيشان حتى لهنايا. ها انتم غنوريكم المحل هنا en face معاه كاينين بيخرات وهذا، وهنايا راه كاينين واحد المحل ديال العبايات، ها هو وحده، ها هو المحل. اللي جاي يقول لي جيتك من طرف حنان ام وصال، بلاتي بلاتي غتلقاو en face معاه مالين البلاغي، ها هو. المهم هو هذا المحل هشام في طارق، ومرحبا بكم. وال survêt راه واعرة، ها هي غنوريها لكم، ها هي اللي خديت انايا في الكحل، وغيجيب ليا واحدة اخرى في ال gris لان هذه كبيرة. هادشي اللي كاين. وشوف وعدني باش دير مع المتابعين ديالي اثمنه مناسبة. والله الا مرحبا بك. صافي اللي جات عنده تقول لي جيتك من طرف حنان، شوفي راه ماشي تقول لي جيتك من طرف تلبسها غتوريها لهم راه. غنوري لكم فيديو خديت. ماشي تجيو عنده زعما ما تقولوش لي من طرف حنان زعما راه غيخلصني ولا ما بيناتناش حنايا. المهم الا جيتو عنده قلتوا لي جيناك من طرف حنان غادي يتعامل معاكم، غادي لكم ثمن زوين. فهمتوا هادشي اللي قلت لكم؟ يلا تنمشي للدار ونبارطاجي معكم. المهم ها هي اللي خديت انايا، هي هادي، هي هادي كدير la livraison في اي مدينة بغاو كنصيفط للناس. واعطينا من عندك شي نمره التليفون فاش يتصلوا بك اللي بغاو، حقاش الناس ديال la livraison كيبغيو. 06 06 70 06 70 31 31 69 69 51. 51. هذه النمرة فيها الواتساب. المهم في حاله ما بغيتو شي حاجة راه اتصلوا به يدير معكم appel vidéo يوريكم، راه قال لك كاين la livraison في جميع المدن المغربية. وهذا الشيء اللي كاين. يلا صل الدار ونبارطاجي معكم انا شنو تقديت. كبيدات انا جيت اختي تقديت وجيت اختي، ولكن راه عرفتوا شوف شنو غنوريكم. عرفتي شحال ديال التقديه؟ شوفوا في الارض. هاد النهار هذا اللي كنخرج نتقدى فيه ما خصنيش نبقى نسميه repos، واخا راني صبحت مريضه مع الصباح تنموت. المهم اول حاجة شريت هاد البريصه ديال البانيني، شريتها من عند طارق مول المقالي، شريتها من عنده. شريت هاد ال moule ديال خلينا نقول لك سميت الكيك ونسيت، عندي صغير وشريت هذا كبير باش يخدم ليا هكا نبيع المرصوات ديال البيع. شريت اختي هاد القريعات، هادي شريتها ب 20 درهم، هادي شريتها ب 20 درهم. ها هي القريطينه ديالها كتخدم ال air fryer زوينة. انا كنديرها ال air fryer، كتديريها بزيت وكترشي عليها بحال هكا، وحتى المسمن بحال هكا البطبوط، ولا ما بغيتي ما تعمريش يديك بالزيت كترشي وديري البطبوط عاوتاني ملي تبغي ترشي. هادي دخلت عند طريق خويا لقيتها عنده غير هاد الوحيدة هادي، صراحة الله ما تخلصش من عندي. هادي ديال برا inox زوينة، هادي غلاقتها بلاستيك وقرعتها زاج، وهادي كلها ديال برا. المهم قال لي غير خديها، شكرا ليه. المهم الثمن ديالهم هادو راه دايرين 20 درهم. هادي ب 20 درهم، ما هادي عطاها ليا طارق الله يخلي ليه صحيحته. مشيت خديت من عنده هاد المقله. وشنو تقديت؟ شنو بلاتي نوريكم ال serviette اللي وريتكم خديت. ها هي خديتها في الكحل وصيتو يجيب لي واحدة اخرى في ال gris. عرفتي البنات كتجي من هنايا مجموعة، ومن هنا كتجي كلاش، كتجي واعرة. المهم انا خديت هادي، والسروال ديالها هو تيجي عريض. راه خليت لكم التليفون ديال السيد، وفي الاول الفيديو راه هو ديك الرقم اللي عطى، والمحل ديالو اللي بغى يمشي يتقدم من عنده. وراه عنده حتى 5 XL في هاد الصالفيطه هادي. عنده، شوفوا العرض ديال السروال، عنده حتى 5 XL فيها. وما تحشمونيش، هذا اول اشهار مع هاد مول المحل هذا، هذه غير تجربه، ما تحشمونيش. الناس اللي قراب يمشيو عنده، سيروا عنده. الناس اللي بعاد اللي بغات شي حاجة تصوني ليه. ومازال كنوعدكم الا مشيتو عنده وزعما مشاو الناس من عندي، غادي يعاود معايا فيديو اخر. ديك الساعة الفيديو الاخر ندير لكم فيديو بالتفصيل، وغير نلبس لكم les tailles وكل شيء ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم نتمنوا بداية موفقة ان شاء الله باذن الرحمن. ممتي. خديت هاد البواطه هادي البنات، خديتها على قبل البسيطلات باش يبقاو ليا سخونين، باش منين نديهم سخونين. المهم انا بديت شوية شوية كنشري داكشي اللي هادو. خديتها باش نبقى ندير فيها، نفرش فيها ال papier aluminium، حتى هو شريته، ونغطيهم papier aluminium باش يبقاو سخونين مقرمشين ونبيعهم سخونين. المهم نشوفوا واش غيحافظوا لي على السخونيه. اشنو شريت؟ شريت هاد الجبن هذا. البنات اللي غيجيو ياكلوا عندي هاد السيمانة غيلقاو عندي حويجات اللي هما جداد ان شاء الله الرحمن الرحيم. غنحاول ننوع على داكشي اللي كندير. غادي ندير ان شاء الله ملويات صغيورين معمرين بالجبن، وغيكونوا ملويات معمرين بالزعتر والزيتون حتى همايا الزيتون كحل. شريت هذا هو الفرماج اللي كنخدم به انايا البنات، واخا غالي، هذا 65 درهم باش شريته. شريت فانيه ديال زهر البرتقال. شريت هادو باش كنديرهم هكا في البسيطلات. شريت هنا اللوز effilé، شريت واحد الربعه حقاش قريب يسالي ليا. كاوكاو البنات 40 درهم باش شريتو هاد الغليظ، والرقيق داير 45 درهم. هنا هذا الكاكاو وهذا crème pâtissière عندي نشا. هذه الزبدة بلديه كنت موصي عليها واحد السيدة، كنشري من عندها اللبن، جابتها لي. هذه الزبدة بلديه 100%، كنموت عليها انا في الخبز. شنو عندي اخر هنا؟ هادو الشيلان ديالي طلعتهم بغا نصبنهم ونشرهم. هادو العظومه اختي باش غادي ندير، كنديرهم في الحريره. هذا الصوصيد شفتو غنطيبو البنات دابا. هادي 5 كيلو ونص ديال المطيشه. هاد 5 كيلو ونص ديال المطيشه غادي نطيبها غدا غندير المطيشه بهادو، وهادي غادي تبقى ليا، غادي غير نسلقها باش نصاوب مطيشه حتى نمشي نتقدم مطيشه، لان ما لقيتش مطيشه. هادي خديتها ب 10 دراهم، ولكن فيها اللي خضرة، خفتها ما تخرجنيش في الحريره، خديت غير باش ندير باني غدا وصافي. صافي. هنا شنو خديت هنايا؟ هادي فيها العطريه ديال الحوت، فيها العطريه، فيها العطريه ديال الحوت، فيها بودره البصل، فيها بودره الثومه، فيها داكشي اللي كنخدم به. شنو هنايا؟ انا باغي الشوكولا باش كنبغيهم هكا للزين. هنا خديت الشامبينيون، خديت الزيتون على حسب الحوت، الهريسه والحامض المصير. وهنايا خديت الحوت، ها هو خديت هنا. خديت هنا 2 كيلو ديال الميرنا، ها هي ردها ليا effilée. خديت هنا 2 كيلو ديال الكروفيت، شوفوا منين تنقى شحال عطاني. خديت هنا هذا بوزروك باغا نصوب به طويجين غدا. هادي 2 كيلو ديال السيبيا و2 كيلو ديال الفرخ. هاد 2 كيلو ديال شي 140 درهم. المهم هذا شي 140 درهم. الكروفيت حتى هو 2 كيلو خديته ب 140 درهم ولا 145 درهم. المهم دير شي 73 درهم الكيلو. المهم على الحوت بوحدو والله الا خليت شي 9000 ريال عند مولاه. الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. صافي خلاص، هذه الشعريه باش غادي نخدم. La pâte ديال البيتزا جبت هاد المرة هادو، الله اكبر، جبت هاد المرة هاد الحجم هذا. هادي راه ديال الدار البنات، ماشي ديال شتو، هادي راه ديال الدار. ها هانتوما فيها الزعتر كلشي ديال الدار. واللي بغى حتى la pâte ديال البيتزا يشريها من عندي، يدفع commande ونجيبها ليه. اللي بغى هكا la pâte ديال البيتزا هاد ال moyenne ولا هاد، انا شفت هاد المرة غير حقاش باقي عندي الصغيوره، جبت هاد ال moyenne وهادي، وجبت هادي اللي صغيرة. هادي دابا بغيت نصاوبها وغنقسمها على 4. اللي بغى morceau واحد غندير ليه 3 دراهم، اللي بغى morceau واحد. صافي هادشي اللي كاين. خديت الزيت. خديت 8 يطرو ديال الزيت، كناخذها ب 145 درهم، 3000 قل 100 ريال. صافي هادشي اللي تقديت، اللهم لك الحمد. اليوم شحال هادي دابا 11، انا باش كندير لكم في هذا الفيديو غادي نمونطيه ونحطو، غادي نرجع عند ماما غندير ليها شي سخره، وعاد باش غادي نجي غادي للطابليه وغنطيب الحشوه ديال غنطيب الدجاج. حكا الدجاج راه درتو في الثلاجة، الدجاج حقاش تقديتو بالنهار مشرملاه ودرتو في الثلاجة، غسلتو درت ليه الحامض درتو في الثلاجة. غادي نصب البسطيله ديال الدجاج وغنصب البسطيله ديال هذا وغنخلط الحشوات وغنخليهم حتى الغدا في الصباح. غنوض غدا في الصباح غنعمر واحد الكمية واخا 20 pièce 20 pièce باش غادي نخدم. وحقاش وسط السيمانة ما كتباعش ليا بسطيله، بسطيله كتباع ليا غير الجمعة والسبت والحد، يعني غدا نقدر نصوب غير 10 10 نديهم نخدم بهم. وكل نهار كنبقى نصوب بسطيله، كنطيب الحشوات وكنحتفظ بهم في الثلاجة زايدة في الدرجة ديال البرودة. صافي كنبقى كل نهار كنعمر بسيطلات جداد، كل نهار كنعمر بسيطلات جداد. وعلاش لا جا شي هكا شي commande كنكون محتفظة بواحد الكمية ديال الحوت بوحدها. لا جاني شي commande باغينها commande ديال ال commande كيكون شوية زايدة الثمن، مثلا ديال 15 درهم كندير لها 20 درهم، ديال 20 درهم تندير لها 25 درهم، باش كتمشي لماليها عامر بالحوت. وحتى هذيك اللي كنبيع راه فيها الحوت، ماشي زعما ما فيهاش الحوت. هادشي اللي كاين. اللي بغى اي commande، بغيتو commande ديال la pâte ديال البيتزا، بغيتو commande ديال البسيطلات، بغيتو commande ديال البسيطلات عامرين، بسيطلات حلوين، بيتزا، اي commande خليوها ليا. النمرة تاع التليفون راني déjà حطيتها لكم في الفيديو، راه غنعاود نحطها لكم هنا في هذا الفيديو هذا، وتعاونوا معايا باش ننجح ان شاء الله في هذا الشيء اللي انا غادا فيه. مازال عندي افكار ان شاء الله لي جديدة، عندي ان شاء الله كنفكر يا ربي تعاوني باش نقدر ان شاء الله نتوفق او يوفقني الله باش نقدر ندير هذا الشيء. كنقول في رمضان ان شاء الله غندير pack اللي غادي تكون فيه بيتزا، غيكون فيه بريوات حلوين، بريوات مالحين، يكون فيه مسيمنات معمرين، بغرير. هذا pack بالنسبة للموظفات، بالنسبة لهذا، وغادي يكون la livraison لا في المحمدية ولا في كازا ان شاء الله باذن الله. كنتمنى التوفيق عند الله. الناس اللي بغا بحال هكا باغيين يكونوا من الناس اللي غادي يستافدوا من هاد les packs اللي غادي ندير، ياخذوا النمرة تاع التليفون ودخلوا عندي الواتساب. ما كرهتش نعرف شحال ديال ال clients غادي يكونوا عندي باش هكا نتشجع. غيكونوا حتى الملويات بالخليع، ملوي عادي، ملوي بالجبن، ملوي، المهم غيكون داكشي منوع، كل نهار غيكون تنويع جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. حقاش هكا باش تشجعوني نخدم على les commandes في الدار، و même temps ما نخرجش نتكرفص في رمضان، نخرج نطيب ونخرج نبيع في الزنقة، وعاد باش نرجع لداري خصني نطيب فطوري، غادي يكون عندي ارهاق بزاف. وانا والله القسم الا هاد التماره اللي كنضرب هاد الايام وليت مريضه، ولات كتشدني السخفه، ولات يعني ماشي سهلة باش انا كنتي مريضه وكتشربي الدواء وكتبدلي هذا المجهود كامل. ولكن كنحمد الله ونشكره على القوة والصبر. والوقفه اللي واقف معايا ربي حبيبي، والدعوات ديالكم ما ننساهمش، لان تبارك الله ما شاء الله دعواتكم كاملين وصلوني. اللهم لك الحمد ولك الشكر. واللي كيحاول يطيحني وكيحاول يحطمني وكيحاول يوصل ليا حتى لعندي لبلاصتي ويدوي بواحد الطريقة ما هياش. كنبغي نقول لواحد الاخت اكيد غتفرج في هذا الفيديو هذا، اللي جات عندي هي وامها ولا ما عرفت عدوزتها وراجلها وشيخها ولا ما عرفتش كي جاهم، عائلة جاو عندي ووقفت عندي فوق 15 ديال الناس جالسين كياكلوا، وقفت بعيد وقالت لي يا حنان ها حنا جينا عندك. قلت لها مرحبا اختي، وتقول لي حنان بغيت نسولك، دايرة اليوم الحريره، الله اكبر، دايرة اليوم الحريره بالباربه ولا بمطيشه ديال الحك. قلت لها كيفاش دايرة المطيشه؟ عرفتي دوك الناس اللي كياكلوا داروا فيها ها. قلت لها كيفاش دايرة المطيشه بالحريره ولا بالباربه؟ قالت لي حقاش انت قلتي كديري الحريره بالباربه. قلت لها حشومه اختي تسوليني بحال هذا السؤال قدام الناس ال clients اللي عندي. وهي تقول لي علاش قلت لي انت قلتيها امام الناس. انا قلت لها انا ما عرفتش، تخيلوا حطتني في واحد الموقف قسما بالله الا الله يهديها، ما عرفتش واش ما كانتش قاصده، غير ما عرفتش الطريقة باش تسولني، واش ما فهمتش. مع العلم راه اباها ناض كيعاير وكيغوت عليا انايا والناس اللي كانوا معايا جالسين كياكلوا عندي. بالله عليكم خليو تعليق، شهدوا بالحق. حدي قلت للسيد واش انت جاي عندي المحلي وكتعاير فيا، راه حشومه هادشي. و قالت لي راك انت قلتي اودي انا قلت كندير 8. دابا مثلا شو شحال ديال المطيشه وريتكم، شو مثلا شحال ديال المطيشه، 5 كيلو ديال المطيشه كندير فيها حبه قد هكا ديال الباربه، 5 كيلو ديال المطيشه كندير فيها حبه قد هكا ديال الباربه، ما باش ديك المطيشه اللي غتجيني اللون ديالها شهب شوية، كتجيني شوية حمراء. ماشي كندير الحريره بالباربه، وما كنديرهاش دائما، مرة كنديرها مرة ما كانت عندي كنديرها، ما كانتش عندي كندير عدلي. حقاش اصلا لقيت ديك الحبة ديال الباربه في 8 كيلو ديال المطيشه ما كتزيدني ما كتنقصني، تفاديت انني نبقى نديرها بزاف. هادشي اللي كاين، ماشي كندير الحريره. واش الحريره اللي كنت كنديرها بالباربه راه ما غتكونش حمراء، راه غتكون موف، غتكون rose الحريره اللي كنت نديرو بالباربه. وزيدون ما عرفتش غادي نقول لك الله يهديك حبيبتي، وشكرا شكرا على المعيور اللي عايرني باك، وشكرا على المعيور، شكرا كنقول لك الله يجازيك بخير، هذا هو المضمون فيك حبيبتي. واخا انا ما تنعرفك ما تتعرفيني وجيتي ما عرفت واش متعمدة انك طيحي لي السمعة ديالي قدام الناس ولا ما عرفتيش. انا على كل حال التمست لك عذر، قلت ربما ما قصداتش، ربما ما نعرف. هادشي اللي كاين. كنقول لكم الكبيدات ديالي تهلاو ليا في ريوسكم. غدا ان شاء الله لهذا النهار هذا اللي غنحط لكم فيه هذا الفيديو اللي هو الاربعاء ان شاء الله الرحمن الرحيم، انا خدامه وكاينه ان شاء الله باذن الله كاينه. شرف لي انكم تجيو تاكلوا عندي وتعاونوا معايا، وشكرا والله يجازي بالخير الناس اللي كيكتبوا تعاليق ما ناكلوش عند هادي، شو كي كدير شو كي كدير. انا حبيبتي دابا حاليا ضربني البرد، ولكن الحمد لله ها نيو فيناش فين ما دايزين ما والو. اللي كيقول شي تعليق خايب كيعبر على المستوى ديالو، كيعبر على الاخلاق الطيبة ديالو. اما انا الحمد لله والشكر لله، ما دمت انني توضيت وصليت وطلبت الله وسعيت في الخير، وكنخرج ضاربه تماره وشحفانه ومريضه ومعصبه وكل شيء باش نجيب لقمة الحلال، اكيد ربي راه واقف معايا ومعاوني ودير لي الناس الزوينين في طريقي. لحقاش ما ننساش ما ننساش ما ننساش نشكر كاع المتابعين ديالي اللي بيهم باش خدامه من 3 لحد يوميا كنخدم مع المتابعين ديالي، ولو يجيو عندي غير 10 ديال المتابعين. كاين النهار اللي كيجيو عندي غير 5 ديال المتابعين، 4 ديال المتابعين، كنخدم معاهم، كنبيع شوية كنبيعوا شوية كنصدقوا شوية كنجيبوا لوليداتي شوية، كيضيع شوية كيتباع شويه، واللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله. يعني باقا كنقولها ونعاودها، انا لولا المتابعين اللي كيجيو عندي وكياكلوا عندي وكيتقدموا من عندي كوراني ما حقاش. النهار الاول بديت كنبيع الغدا من غدا ندير الغدا نبيع مع دوك الناس اللي تماك الغدا، الحمد لله والشكر لله. ولكن انا عجبني انني ندير هكا، هادشي اللي كنرتاح فيه، هادشي ديال المملحات هادشي كنرتاح فيه، وفي نفس الوقت خلاني نشوف المتابعين ديالي. عرفتي واحد كيجيو عندك ناس كتقول لك لا انا ما يمكنش، خصني نعنقك ونبوسك، انا خصني نتصور معاك، انا خصني زعما راه الحمد لله والشكر لك رحمه ربي، ونشكر اللي عطاني الحب ديال هاد الاخوات اللي في جنبي، حب ديال الاخوات اللي كيجيو عندي ويدعموني، وكيجيو كل واحد كيعاوني بطريقته، كل واحد كيحاول يساعدني بطريقته. كنقول لكم الله يجازيكم بالخير وشكرا لكم بزاف بزاف. تهلاو في ريوسكم، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، دمتم في رعاية الله، الى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله.